فريد، حرف ال F، حرف ال F، حرف ال F. إيه. هم مغلق. حجي رايد تاكسي؟ لا عمو، لا ما رايد تاكسي. شنو ما رايد حجي؟ لا شكو واقف بنص الشارع دام رايد تاكسي؟ طبوا لبيتكم جوا شكو، انا وقفت لك بعد لازم تصعد. وليدي شنو لازم؟ قوة يا اخي، اخذ تاكسي، يعني اخذ تاكسي من الشارع او توديني للهول؟ والله هذا حكي ما قوة اصعد يعني. صوتكم عالي، ايش عجب؟ شنو ممكن تفهموني شنو المشكلة؟ افهم المشكلة وعود عاتبني يقول لي ليش صوتك عالي؟ خل اسمع بالله احكي. اخي اي مديت ايدي طلعت الموبايل، راح امثلك اياها. اي سوي لي اياها بالله. مديت ايدي هالشكل، صديقي بحرف ال F. أي؟ F F مديت ايدي هالشكل. أي؟ هو عبالي انا اشرت له. أي؟ ما اشرت له وعيونك ما اشرت. كذاب كذاب، هو اشر لي هيك اشر لي. يا بيش احلف لك وراس الكرنك ما اشرت له بعد. عمي انت ما تستحي؟ ها مو عيب عليك؟ نوب رجال ايش كبرك ايش قدك؟ شو جاهل انت؟ واقف تاشر للعالم بالغلط؟ شنو لوتي صاير؟